حسب انا عندكم في لي دوكيومون ولا جالي كونسونت كامل ماهيش حاجه كبيره. دونك نطلع هذوما جربتهم يخدم. دونك ما عندكم ما ثبتوا فيها. دونك بريكلي عملت سيميلاسيون مور بريكل يخدموا جو مع الجو. وعملت حتى كارير مع السيستم سيركوي ار سي دو بريمير اوردر. تفهمين؟ جربتش معاهم. باهي. اي من بعد المرحله الاخرى قلنا نحب السونتر دو روبوت تكون فيتيس كوسي. اي فوالا الكيستيون. Comment commander العجله اليمين؟ Comment commander العجله اليسار pour que le centre du robot تكون الفيتيس نتاعو كوسي. هذه الكيستيون. دونك اش عندي؟ هذه أول حاجة صح، هذه أول حاجة. ثاني حاجة اي بي اوكي انت عبرت وعطيتنا اون ديستونس انتر دو بوان ا اي بي لي دو بوان ا اي بي نمشي نطلع غوسيان اوكي متفاهمين جاونا على جو. اي دوك تعطيني ايكواسيون كيفاش نعمل؟ باهي برشا. هذه الايكواسيون تاعنا دونك هذه المرحلة الثانية. المرحلة الثانية فضل بالك نحب شادين الخيوط ما نضيعوش. هذه الايكواسيون تاعنا. هذه الاكس هذه الجري وهذه الايكواسيون هذه التراجكتوار نحب نتبعها. دونك وريتكم توا كيفاش ابارتير دون ديستونس باش تنجم تكون هذه ديستونس هذه ديستونس هذه ديستونس هذه ديستونس ديستونس ابارتير دون ديستونس انستونتاني نعطيها لك الفونكسيون العجيبه نتاعي ونعطيها الاماكس تعطيني لامدا تعطيني في ماكس. متفقين؟ باهي اش نحب نعمل باش نجي هذه هي البوان دو ديبار. هذا البوان ا هذه البوان بي هذه لا ديستونس نتاعي. جو مون فيش منها الديستونس اسكو هي سيغمون اسكو عامله هكا مانيش فاهم. بالنسبه ليا سي اون ديستونس. دونك الفونكسيون هذيك تحب ديستونس نعطيها ديستونس. دونك شنو نمشي نعمل؟ ومن بعد هذوما الفازات هذوما داخلين وخارجين فما ان اوتر ميكانيزم يخدم واحده واحده. دونك شنو نمشي نعمل؟ نحسب لا لونغور دو سيت ارك لا. كيفاش نحسب لا لونغور دو الارك هذه؟ سهل عليك. لونغور دو سيت ارك كيف ديفلوبمون ماتيماتيك عملته في الورق هذوك هو يطلع ديستونس ال من ا ل بي هي الانتجرال من 0 اكس اف من الانتجرال من اكس اف دو راسين كاري دو 1 بلس الفونكسيون هذه نسموها لي اكس ماكس. الفونكسيون هذه الكور تاعها سي اف وهي اف دو اف بريم اكس او كاري. لو ريزولتا هي برشا يعجبني الريزولتا الفونكسيون اللي ياسر نحبها الانتجرال هذه على خاطر شوف يعني الفونكسيون تعطيك اللونغور معناتها مي زاد الديمونستراسيون تاعها سامبل يعني في الكاب تاعها سامبل ما فيها حتى شيء. سي كالكول سامبل بازيك على الاخر. دونك هاو عندي تراجيكتوار مشيت حسبت الديستونس ولا ما حسبتش نمدها للفونكسيون نعطيها لاكسيليراسيون ماكس تعطيني لامدا تعطيني في ماكس. والفي ماكس ما نبقاش نبدل فيها من كل دو طون. في ماكس عاد من هنا لهنا عندي شو التراجيكتوار. دونك في ماكس تكون فيكس ولامدا تكون فيكس كل دو طون مش باش تبدل الجبل. باهي هذه حاجه. دونك اش عرفت؟ دونك ابارتير من التراجيكتوار مشيت طلعت لامدا طلعت في ماكس. بالطبيعه ابارتير من التراجيكتوار من ا ماكس طلعت لامدا طلعت في ماكس. اموري منيح. توا كيفاش او كور دو طون نجم نفرض اون فيتيس غوسيان بالايكواسيون هذيك تحصلت على السونتر دو روبو الور كو مانيش قاعد نكوموندي في السونتر دو روبو نكوموندي في العجله اليمين نكوموندي في العجله اليسار. مانيش نكوموندي في السونتر دو روبو ماهوش ممسوس بالنسبه لي حاجه نون ميجورابل نون ديتكتابل نون تحبلت ما نعرف على حتى شيء. عندي عجله يمين عجله يسار دونك جو كوموند العجله اليمين جو كوموند العجله اليسار يلزمني نتحصل على الفيتيس غوسيان في السونتر. كالكلا بالضبط كيفاش نعملوا؟ نرجعوا للزيكواسيون تاع الاودومتري الاولى بالكل. عندنا اون ريلاسيون كي رولي لا فارياسيون انفينيتيزيمال نتاع الديفياسيون دو سونتر دو روبو افيك لا ديستونس دروات لا ديستونس غوش. نفس الشيء بالنسبه للديبلاسمون انفينيتيزيمال ريلاسيون تاعو بين الديبلاسمون élémentaire تاع العجله اليمين والديبلاسمون élémentaire تاع العجله اليسار. Donc lorsqu'on fait l'inverse, باش نجي نعمل باهي من غير نعمل الانفيرس هكا نورمالمون مريح. دونك نستعمل الدوز ايكواسيون هذوما
pour relier le commande à l'âge de le commande à l'âge de l'ISAR au centre du robot. Mais, un autre point, je vais vous expliquer. فما سؤال تو البون فونكسيون اللي يعطينا ديسونس باش نبدا نكوموندي والروبو باش يبدا يتبع لي ديسونس هذيك امريكي اي مي او كور دو طون سونتر دو روبو نومبر نتاعو يتبدل هكا ولا مره من هكا مره من دونك كيفاش نطلع نومبر انستونتاني كيف سامبل على الاخر ناخذ ان بوان هنا هذا مش باهي ناخذ ان بوان هنا ان بوان هنا عندي نومبر هذايا الطونجون نتاعو شنو qui est dérivé تاع الكورب هذه في البوان صحيح ولا عندنا البوان تاع هذا dérivé شنو هو لا تونجون تاع الكورب هكا ولا dérivé سي لو كوفيسيون نتاع الدروات هذيا تونجون تاع الكورب في البوان هذيك سي لا بونت دونك نحب في البوان هذايا البوان هذا نسميه بوان كا مثلا في البوان هذاك نحب نطلع الديفياسيون دو سونتر دو روبو شنو يلزمني نمشي نعمل ديريفي نتاع لا فونكسيون هذيك بارابور اي ونعمل طونجونت وارك طونجونت باردون ارك طونجونت دو اف بريم دو اكس بي اكس بي اف بريم دو اكس بي نلقى طونجونت ارك طونجونت طلع له تيتا دو اكس بي هذيك الديفياسيون تاع سون روبو بالطبيعه الشيء هذا مانيش نطلع فيه راهو كور دو طون حنا نبداو متفاهمين راهو هذا التراجيكتوار نحب الروبو يعملها دونك هذا تو تي بلانيفي دافونس قبل ما نبدا نعمل الكوموند نعمل حسابات وكل شيء ويلزم كور دو طون يلزم الكوموند تمشي العجله اليمين والعجله اليسار هي اللي تنجم تخلي السونتر دو روبو يمشي في كل شيء اللي نحبوا عليه بالديستونس وبالديفياسيون دونك عندنا دو بارامتر مهمين برشا بالنسبه للسونتر دو روبو سي لا ترانزاسيون élémentaire du centre de repos et la déviation élémentaire. On a une translation, on a une déviation. La translation, elle fonctionne avec f' de x. Donc, il y a une relation de x sur le temps. J'évolue au cours du temps. Mais je vais commande au cours du temps, temps réel. X c'est statique de n'importe quel temps, quel que soit le مكان والزمان هذا y و x باش يكونوا ريلاسيون هكا. عملتها في ساعة، عملتها في نهارين، عملتها في دراج، غوسين مش غوسين ديما ريلاسيون هكا. بقى سي موا كي فا فورسي لا ريلاسيون انتر اكس اي لو طون، هذاك علاش عندي الحق باش نفرض اون فيتيس غوسين سونتر دو روبو. صحيح ولا مش صحيح؟ دونك عملت هكا شوية كالكول ماهوش كومبلكس. وين؟ مثلا ماني طلعت ليكسبريسيون تاع الفيتيس او كور دو طون ريلاسيون دو اكس دي اكس دي اكس جوست باش نعطيك اون انفورماسيون دي اكس نتاعي لا فارياسيون اليمونتير تاع الاكس نتاعي هي باش تكون الفيتيس في الانستون تاعي هذاك ديفيزي بار سي كاري دو 1 بلس اف بريم دو اكس كاري dt. dt ديما dt راهي بيريود دو شامبيونات بيريود V c'est le V de K fois TE الفيتيس اللي هي هذيك طلعناها غاد دونك نحنا statiquement قبل ما نلانسي البروغرام تاعي جي ديفيني لا تراجيكتوار وجي ديفيني لاكسيليراسيون ماكسيمال مشيت عملت مشيت طلعت لا في ماكس ولات عندي اكسبريسيون في محلاها دو سونتر دو روبو توا نحب السونتر دو روبو تكون الفيتيس نتاعو هكاكا خرجنا الفيتيس والاكسيليراسيون وكل شيء اما on n'a pas pris compte les contraintes physiques اللي هما par exemple الفروتمون ليه مازلنا احنا توا القصه هذه كلها الخرافه هذه كلها pour générer la consigne pour générer la consigne شفت نحن البوان دو ديبار عندي لنا قصه كبيره اسمها بلوك دو ريغولاسيون وعندي هنا واحد يعمل هكا وعندي هنا كونسيgne نحن هذه كلنا عارفين باش نحسب هذيك كيفاش نعطيها مريقل ولا دونك بعد التصليح وهذيك واحده دونك نحن توا لحظه ساعه كانت اختك انا حبس المره الجايه نكمل صافا مريق دونك جوست حبيت نعطيك مثلا توا البوكولاسيون دي سا سينيفي حاجه اما جوست برك باش نقول لك نجم نعمل بيتي كالكول كل شيء موجود في الورقه دونك ريلاسيون دو اكس
et le temps. كيف قلت نحكي مشاش قلت نعاود. J'ai forcé une trajectoire. Oui, je ne sais pas comment cette trajectoire va être balayée. Est-ce que في ساعة في ساعتين في درجة في درجة. Donc c'est moi le développeur عندي الحق باش نمبوزي une vitesse. هذاك علاش ولا عندي الحق باش نمبوزي une vitesse gaussienne le centre du robot. Imposer une vitesse gaussienne au centre du robot, c'est bon, c'est parfait. من بعد لكن الفيتيس غوسيان نتاعي هذيك شي يلزمني نطلع كيفاش اكس ايفوليو كور دو طون. من بعد ما طلعت كيفاش اكس ايفوليو كور دو طون نولي نجم نعرف الجريك كيفاش ايفوليو كور دو طون اللي هي اف دو اكس. طلعت كيفاش اف دو اكس ايفوليو كور دو طون نجم نطلع لا ديستونس انستونتاني اللي يلزم السونتر دو روبو يعمل. في الانستون هذا ديستونس زيرو، في الانستون هذا ديستونس انستونتاني هي ديستونس من لنا من بعد من لنا من بعد من لنا من بعد من لنا. يعني اذا كان هو الروبو مشى من هنا لهنا من بعد عطيته ديستونس انستونتاني سي ديستونس من هنا لهنا شد روحه منا يبقى ايفوليو يمشي يولي لنا من بعد يبقى ايفوليو يمشي يولي لنا لا ديستونس انستونتاني. يعني القصه هذه كلها كومون روليي هكا التراجيكتوار اللي هي indépendant du temps كيفاش نربطها بالوقت خاطر جو في جينيري اون كوموند تمبوريل او كور دو طون. متفقين؟ من بعد كوموند الكوموند اللي هي نتاع السونتر دو روبو نخرج منها كوموند عجله يمين كوموند عجله يسار اللي هي هذه اللي هي هذه اللي عندها في تيتا. خلينا نفسخ شويه سينو ما نشوفها.